صباح الخير مشاهدي برنامج يوم جديد. نتواجد الآن بمدينة دار البيضاء بالمعرض الدولي للكتاب والنشر في نسخته 26. في هذه الصبيحة سنأخذكم في جولة إلى أروقة المعرض لنتعرف وإياكم على أجواء اختتام هذه التظاهرة الثقافية. ابقوا معنا. يحضر معنا السيد وزير الثقافة والشباب والرياضة الناطق الرسمي باسم الحكومة المغربية لنتعرف وإياه على أهمية هذه الدورة ومميزاتها. سيد الوزير، ما هي خصوصية هذه الدورة؟ خصوصية هذه الدورة 26 النظام والانتظام والعرض المتنوع والمتوازن، بالإضافة إلى أنه أصبح لقاء للحوار الثقافي عبر تواجد برامج كثيرة جدا وندوات ومحاضرات وإشراك الجامعات المغربية وإتاحة الفرصة للجميع وإشراك الطفل وإشراك مبدعي الجهات وإشراك الجالية المقيمة بالخارج وإشراك كذلك مجموعة من المبدعين المفكرين من خارج المغرب، لأن المعرض ليس معرض للتجارة فقط، وإنما هو ملتقى حوار وإبداع وثقافة، بحيث حاولنا الآن نخرج باتفاقيات مع مجموعة من الدول حتى نبلغ الثقافة المغربية في كثير من الدول، وخصوصا في أمريكا اللاتينية أو الدول البعيدة عن المغرب قاريا. سيد الوزير، مثل هذه التظاهرات معرض دولي للكتاب والنشر كيف يساهم في تشجيع على القراءة، في تشجيع الجمهور؟ نلاحظ أن الزوار يتوافدون بكثافة على المعرض خاصة في الأيام الأخيرة. كيف يساهم المعرض في بناء ثقافة القراءة عند الجمهور؟ طبعا المؤشر هنا هو البيع. عندما تصل المبيعات ضخمة وكبيرة جدا فهذا يدل على أن الناس الذين يشترون هذا الكتاب سيقرؤونه، وبالتالي فهذا مؤشر إيجابي. فوجود عرض للكتاب المتنوع والمضامين المتنوعة فهذا يتيح فرص لجميع القراء ولجميع مقتني الكتب بأن يأتوا إلى المعرض ويشترون ما يريدون، وهذا موجود في المعرض. وحسب تجوالي في المعرض والمعلومات التي أستطيع كل يوم، لأن أشرف على المعرض كل يوم، أن هناك إقبال كبير على شراء الكتب متنوعة، وهذا يدل على أن القارئ المغربي متنوع في حبه لكثير من المضامين المتنوعة. السيد الوزير تحدث على أن مميزات هذه النسخة تكمن بالأساس في وفرة العرض، ونعرف جيدا أن عدد الكتب المعروضة يتجاوز 100,000 عنوان. أيضا من بين مميزات هذه المعرض خلال السنوات الأخيرة تواجد الثقافة أو الموروث الصحراوي المغربي، وهو الجناح الذي يعرف إقبالا من طرف زوار المعرض. هؤلاء الزوار الذين يرغبون في التعرف عن قرب على هذا النوع أو على هذه الثقافة الصحراوية. إذا نشاهد كتب خاصة بالثقافة الصحراوية، نشاهد أيضا مخطوطات قديمة تؤرخ لحقب تاريخية. نلاحظ أيضا أن المهتمين بالثقافة الصحراوية يقبلون على قراءة الكتب وإصدارات وكالة الجنوب. صباح الخير. أهلا وسهلا، مرحبا. كيف لا بأس، الله يبارك فيك. أرى أنكم أنتم من المناطق الجنوبية، من الجنوب، كيفاش كتشوفوا أنتم أبناء المنطقة تواجد ثقافتكم في هذا المعرض هنا بدار البيضاء؟ إذا بسم الله الرحمن الرحيم، شكرا لكم. بالنسبة لتواجدنا اليوم في فضاء زمن الرواية في الصحراء المغربية، حكايات من ضفاف الجنوب، كانت فرصة للاطلاع على الإنجازات الأدبية لبعض الكتاب والأدباء من الأقاليم الجنوبية. وهذا الفضاء صراحة احنا الفرصة التعرف على جزء مهم من الذاكرة المجتمعية لتاريخ الصحراء، واللي تمثلت في الأساس على العلاقات الاجتماعية، تاريخ البدء الروحاني، النمط لمجمل هذه الكتب حاول تشخص نمط عيش الإنسان الصحراوي. أهم ركن في المعرض الدولي للكتاب والنشر هو الركن الخاص بدور النشر، والتي يتجاوز عددها السنة 700 دار نشر. هذه الدورة التي تعرض جديد المؤلفات والكتب، ونتواجد الآن في إحداها.
لنتعرف يعني عن أجواء أو مدى إقبال زوار المعرض على شراء الكتب. أهلا. سلام. صباح لاباس؟ شخباركم كلشي مزيان؟ الحمد لله بارك الله يبارك فيك. دابا بغينا نسولك يعني بطريقه مباشره، كنشوفوا انه كاين بزاف ديال الزوار كيجيو للمعرض وخاصه في ايام اخر ايام الاسبوع. انتم كدار نشر معروفه في هذا المعرض وتشاركون يعني تقريبا منذ زمن طويل في فعالياته، كيفاش كتشوفوا الاقبال؟ واش الناس تشتري الكتب او فقط يعني مرور كرام؟ نعم. لا الحمد لله كاين اقبال، كنشوفوا الناس كتجي ولكن كتشري ماشي زعما كزوار عاديين. حتى وسط الاسبوع ما لمسناش انه كان خفيف المعرض، يعني بالعكس كانوا الناس كيجيو. اخر الاسبوع كيكون يعني اكثر فقط، ما هو سائر الاسبوع كان في استاذ. يعني اغلب يعني ملي كنسولوا الناس كاين اللي كيقول لك انه اثمنه الكتب هي يعني ليست في متناول الجميع. لا بالعكس، احنا كدار افريقيا الشرق كنراعيو الاسعار. اسعار الدرهم كتكون يعني قليل جدا بالنسبه للاسعار على يعني في الخليج العربي. اما بالنسبه للاثمنه، احنا الاثمنه معقوله، كتلقى الكتاب يعني الحجم ديال 300 صفحه ما كيتجاوز 70 درهم، يعني ما في. وعاد كاين خصومات هنا غير المكتبات على البر، يعني كاين في خصم، يبقى الكتاب 50 درهم 55 درهم، ما كنظنش انه غالي. شنو هي نوعيه الكتب اللي كيطلبها القارئ المغربي بكثره؟ اللي كنلاحظوا هناك على تاريخ المغرب، كيسولوا على تاريخ المغرب، فلسفه، الفكر، في الروايات، يعني كل الكتاب الاكاديمي كان عليه اقبال. كما تعرفنا يعني على راي العارضين، نتعرف يعني على زوار المعرض. اهلا. السلام عليكم. بخير؟ لاباس؟ شتك شريتي الكتب؟ شنو نوعيه الكتب اللي شريتي؟ خديت بعض الكتب، خديت عملين روائيين وكذلك بعض العمل الروائي الاول ديال عبد الكريم الجويطي، روايه المغاربه، حاصله على جائزه المغرب للكتاب، وكذلك روايه احمد توفيق وزير الاوقاف، جارات ابي موسى، وخديت بعض الاعمال النقديه كذلك. إذن فأنت ما تبحث عنه يتنوع بين الرواية وما بين نعم، وبين أعمال متعلقة بالتخصص البحثي الذي أشتغل عليه. إذن بحكم أنك يعني أكيد ماشي أول مرة كتزور المعرض، كيفاش كتشوف هذا المعرض وشنو ربما الإضافة اللي كيضيفها للمشهد الثقافي في بلادنا؟ المعرض كيقدم إضافة كبيرة للمشهد الثقافي، بحيث يتيح للباحثين المتخصصين الاطلاع على آخر المستجدات المعرفية في مختلف مجالات تخصصاتهم، وكذلك يكرس ثقافة القراءة بالنسبة لعامة الناس التي يعني تكتشف الكتب وتشتري تقتني بعض الروايات وتوسع ثقافتها. شكرا. نعم، وهو ذو فائدة عظيمة بالنسبة للباحثين المتخصصين. شكرا، ونخليك تستكمل الجولة ديالك. شكرا مع السلامة. إذا فالعرض يوازي الطلب، هناك عرض لدور نشر، هناك عرض أزيد من 100,000 عنوان، وهناك يعني زوار تشير الأرقام الرسمية التي تصدر يعني عقب كل نسخة من المعرض الدولي للكتب والنشر أنها تتراوح ما بين 400,000 و 500,000 زائر، وحسب يعني ما لمسناه من دور النشر فإن الإقبال موجود. يعني لو نقول الناس تأتي لزيارة المعرض ولشراء أيضا الكتب. إلى هنا نستكمل زيارتنا في هذه الصبيحة إلى المعرض الدولي للكتاب والنشر. لكل بداية نهاية، وتلك كانت نهاية العرس الثقافي للمغرب. سأعود إليكم زملائي في الاستوديو وسأكمل بدور جولتي في هذا المعرض لاقتناء الكتب.